السلام عليكم مشاهدي الجديد بريس. اليوم تيتواجد معنا السي رشيد، الموظف بالوقايه المدنية بمدينة العطاويه. كيف ما كتشوفوا مشاهدي الجديد بريس، السي رشيد اللي غني عن التعريف، دائما كيكون موجود في الانقاذ، دائما حاضر ناظر، كيعطي يد المساعده، ودار واحد اليوم عمل انساني اللي فرحنا وفرح المواطن العطاوي. بغيناه انه يوصل هذا ال message لبعض المواطنين اللي بغيناهم يوليو يتعاملوا بهذه المعامله. تفضل السي رشيد. بسم الله الرحمن الرحيم. انا اخويا كنت غادي لمراكش، ملي وصلت للربعين، plaque 40، لقيت واحد الشخص جنب الطريق في واحد الحالة يرثى لها. بقى فيا بزاف. انا بطلت ذاك العام اللي كنت غادي لمراكش، بطلت هذيك الطريق ورجعت باش ندير مساعدة لهذا السيد، لانه مكرفس، لابس حوايج بزاف متقلين عليه، ما قادرش ينوض، عطشان جيعان. جا واحد البلاصة اللي ما غاديش يبان فيها للناس المارة اللي دايزين من حدا، ما غاديش يبان ليهم. انا قدمت له يد المساعده، عيطت واحد الاخ ديالي، واحد الحلاق، الله يجازيه بخير، تنشكره من هذا المنبر. جبنا الماكينة الحسانه، حسنا له، غسلنا له، حيدنا له دوك الحوايج اللي متقلين عليه، جبنا له حوايج اخرين جداد لبسناهم ليه. في اخر المطاف هزيته جبتو حدا المنزل ديالي، جبت له حويجات ما يتفراش، الماكلة والشراب. حاليا راه تيتواجد حدا ديال المنزل ديالي بالعطاويه. وهذا نداء للعائلة ديالو، الا كانوا شي ناس يعرفوه ولا هو راه تيقول من خريبكه. سولته على الاسم ديالو، ما عرفش الاسم ديالو. هو في الفم ديالو غير انا من خريبكه، تيقول لي انا لا لقيتي تصيفطني لخريبكه. وهذا نداء للعائلة ديالو، ولا كان شي واحد تيعرفو يتصل بيا ولا يتصل بالجريده بريس. وتن نقول للشباب ديال المغرب كامل، بحال هذه الحالات هادو يحاولوا يمدوا لهم يد المساعده. ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. والسلام عليكم. شكرا السي رشيد وشكرا لجميع الاخوة المشاهدين. هذا نداء تيوجهه السي رشيد للعائلة ديالو اللي تتواجد بمدينة خريبكه. السيد فقد الذاكره، لقاه في واحد الحالة يرثى لها، يعني في هذه الحرارة وفي هذا الجو اللي صعيب ان الانسان كيكون لابس غير pull خفيف وكيكون الصهد، هو مسكين لابس سبعة السراول والقوامج والجاكيطه. والغريب في الامر ان الشتاء اللي دازت كلها دازت عليه وباقي فازق، الحوايج اللي داخلانيين كلهم باقيين فازقين. يعني كنشكر السي رشيد اللي هو مد يد مساعدة لهذا الاخ هذا، وتحية لكم جميعا المشاهدين.